FM. الكلمة ليك. الكورسة اللي ربحها اليوم هو فيصل الزويري، numéro 400. ألف مبروك فيصل. يعيشك نزار، merci beaucoup. البارح لعبنا على drapeau تونس، ما جاء حتى حد كان محمد علي. اليوم لعبنا على 100 دينار و drapeau تونس، جاو 5 تاكسيات. ايه علاش حكاو كل يوم كل نهار وقسموا كاو. C'est bien. علاش ما جاوش برشا؟ علاش ما جاوش برشا؟ Bon، مشكلة في ال drapeau؟ لا تنجم مش تقول نجم مشكلة في ال drapeau، تنجم كل واحد يقول bon بالك الاخر مشاو برشا، ما تندريش على la situation هما فين. كان جات قرعه خير تقول انت راهو الصف مليان كالعادة. يمكن ايه كان جات قرعه يكون نشوف. الف مبروك فيصل. ال drapeau منين جبته؟ تحسوا بتاع ادارة هذا فوق بلديات. زيتوا من المعتمديه مثلا؟ لا والله انا باش من بعد الشك على المعتمديه والبلديه خذيته من مؤسسة خاصة. هذا ما يمنعش اللي هو معناها. لا ما خاصة عودوني يعني. لا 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 هو déjà هذا من العالم وعندهم برشا علامات مش واحد برك. فهمت بالمناسبة نحييهم. Juste نوجهوا تحية للمؤسسه. شنو المؤسسة؟ فدلك نتحطوا في اشكالية. باهي drapeau كبيركم هذا ما شاء الله. حتى انا عرفت قلت حبيت نجيب ما اكبر نزار، والله فتشت وحبيت نجيب انا اكبر باش comme ça اليوم. هذا drapeau standard اللي يتعلق. ثم ما اكبر من ثم ما اي ثم تريهم في les virages تبدا ماتشات كورة تري درابوات اكثر من هكا. اما c'est déjà. الف مبروك 100 دينار. يعيشك merci beaucoup. باهي كي تونس تربحك 100 دينار. اي تونس بلادنا عزيزه علينا. بالمناسبة نحب نقدم تحية ونترحموا على الشهداء ربي يرحمهم نتاعنا الوطن الكل. ولا عاملين في اذاعة Cap FM. يعيش شكرا برشا، بارك الله عليك. مش اول مرة نجيب بحذاك. يعيش vraiment ça fait plaisir. شكون احسن واحد؟ إيه والله ما نجموش نقولوا احسن واحد، تبارك الله عليهم الكل. انت ريتو اللي يهز في يده من غادي؟ اي ريتو. لا لا ما نجموش نقولوا تبارك الله عليهم الحق من غير مجاملة الاولاد الكل. لا juste نفضل. هو احسن واحد فينا مالك خاطر اطول واحد فينا ذاك. مش بالطول. الف مبروك فيصل. زاد بحذنا سامي الترهوني. عسلامة مرحبا بك. Voilà سامي انت شاعر ما عندكش برشا شعر، حتى ريت كيفاش يخزر يتكلم تاع مش المزغني quand même. لا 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 ان شاء الله ما يكونش نزار، ان شاء الله ما يكونش صغير ولاد احمد. بالمناسبة هذه ان شاء الله لاباس السلام ربي يشفيها. عندك شعر سامي ترهوني؟ اي قصيدة بمناسبة هذه الاحداث اللي تمر بها البلاد توا، فهمتني؟ هذه سميتها تونس التحدي شعب لا يقهر. قالوا ثورتكم ربيع قلنا لن صدرنا نبيع، ثورة في العالم تشيع وتونس تضم الجميع. قالوا ثورتكم ياسمين قلنا سلعتها ملايين، بصمة وطابع تونسيين وإن شاء الله ديما متحدين. ثورتنا ثورة شباب وللحرية فتحنا بواب، تاريخك مكتوب في كتاب وشعبك متحدي الصعاب. ثورتنا ثورة أحرار وشعبك قايد المسار، احنا اللي صنعنا القرار وللوحدة رفعنا شعار. جيشك يا تونس حميك واولادك تتباهى بيك، شعبك بدمه يفديك ولا عاش اللي خاين فيك. راية رفعتها أجيال والشهيد ديما في البال، اللي دمه على ترابك سال وتونس ولا دا أبطال. يعطيك الصحة سامي ترهوني، الشعر حلو برشا، وهذه ذولي مش أول محاولة شعرية. لا ديما مغروم نكتب، ديما نكتب. يعطيك الصحة سامي، شكرا ليك. علم وكلام على تونس حاجة تفرح برشا. زاد بحثنا محجوب حتى تحيا تونس، كلنا فداء لتونس في المريول. تفضل. والله تونس معناتها تونس راهي الشعب الكل معناتها ديما في القلب، تونس ديما معناتها تونس في قلوبنا، فهمت؟ مش بال drapeau معناتها لازمنا ناقفوا ديما توانسة مع بعضنا معناتها باش. عندي سؤال ليك في الصيف، تحب اكثر تونس ولا السويد وبلغاريا والمانيا وفرنسا؟ ولا شو نقول لك؟ عندي كيف نحبها معناتها. لا نحكي على الخدمة مع touriste. ايوه نحب انجليز المانيا. باهي الانجليز المانيا تفهم مليح. بخصوص على équipe المانية فهمتني هذيك. المانية مؤنثة ولا مذكره؟ المدام تسمع؟ مذكر ما لا مؤنث. باهي زاد بحثنا محمد علي تعبناه تنجم تقرب محمد علي. سمع بالله مش قدم dédicace بكري طلب يحب معناتها يشارك معك بصابر بسيسه. صابر بسيسه من قرنبالي هذا نقدموا له تحية معناتها. تغرم بكاب FM وديما يسمع في كاب FM. قومته هو حماس راهو. تحية ليه. فهمتني. تحية ليه. غدوه تجيب لنا 200 جرام لوز من عنده بلاش، خاطر نحن عملنا حضر 200 جرام لوز. حلو اي حلو يا صابر، حضر 200 جرام. غازي مالح انت ولا مالك؟ هو يحب المالح. انا مالح. المخلط مالح وحلو مخلط يا صابر بسيس. اما هو قال راني وليت نكفي هريسه الايامات راهو، فهمتني. صح ابو شفاء صح. باهي محمد علي شو قعد فرد position محمد علي بال drapeau ما بدلش. شاد ال drapeau. انت جيت البارح وتنزلت اليوم الفيصل، هذاك علاش فيصل اليوم قارش نقسمها 50-50 مع محمد علي. لا اخويا ان شاء الله مبروك. فضلك فيصل بك تقلبت وجهه تبدل. فضلك قلبه كبير وخيان مرة عنده ولا عندي كيف كيف. ألف مبروك فيصل 100 دينار. شكرا لك محمد علي، شكرا لك محجوب، سامي يعطيك الصحة، صدام ميرسي، غازي ميرسي، مروان ميرسي، مالك ميرسي. ولا كالعادة غدوة. أي تفضل تفضل. بالنسبة نحب نقدم dédicace المدام اللي تسمع فيا تو. ربي يفضل. واللي يعرفوني الكل واللي ذات كاب FM. قلت محمد علي ولد حومتي راهو بالمناسبة نعدل له التحية. محجوب ولد حومة من قرنبالي مش بعيد. محجوب بعثناه في إعارة لقرنبالي يرجعنا في السنة. رئيس كذا محمود البوردر الجماعة حاجة تفرح. اصحاب انت لا نتشرفوا باش صحيت. لا باش يوصل برشا في الحزب محجوب. شكرا لك. كاب FM الكلمة ليك.